ايه معايا شنو؟ بحيث ودي رجال رانا. OK، الغنية ذي نتاع ميقالو، هو غناها بالطبلة وانا باش نغناها باش نربي الراي وبلتي اللحن نتاعو. هذوما زوز نحبهم على الاخر، بلتي وميقالو. هاي الغنية: حكومة جديدة هي بدت بالانجازات، رئيس الحكومة وراكب على موبيلاتا، زاد المستشارة يقول له عن تيراتا، زاد خونا البحيري يهبطوا على الانترنت، بعد ما ركبوا على الثورة حليلي ركبوا على موتور، عم علي العريض فرحان ومسرور، وبالله بالله يا الحكومة ينحى هذيك الماسك، وعم علي العريض والله هيك بلا casque، وبالله بالله بالله هي الحكومة ينحى هذيك الماسك، وعم علي العريض راكب بلا casque، شيخ ومرتاح يقول شنو جديد، تقول طفل صغير متصور نهار العيد، الشعب هو جيعان يطمع في الحارقة، وعم علي العريض قاعد يرتاح على موتور الزرقاء، الشعب قاعد يقول شعب يريد موتور حديد في حديد، الشعب يريد موتور حديد في حديد، خبز ودام وركبة على البيام، خبز ودام وركبة على البيام، الشعب قاعد يقول موتور حديد في حديد، خبز ودام وركبة على البيام، وعم احمد يريد موتور العم رشيد، عم احمد يريد موتور العم رشيد، الشعب راهو. اخواتي شنو نقول لكم، صدقوني غناية ذي اسمعوها، وذي تعبيري انا لكم انتوما، وذي نعطيها للتوانسه الاحرار، الرجال، الرجال تاخذ المشموم والخونه ياخذوا البك، يا وجوه البك. OK، dédicace للتوانسه الاحرار، والما همش باهيين ما عطوهمش الياسمين، عطاهم البك نحن.